كريزي، هبلونا مع سمير غير الهول. رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خير من اليوم، الجن يخلع فينا. شنو كي دخلت قبلك؟ و suivant suivant، نوض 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 عليها يا رمزي، دالتك خو. انا وشنو نلعب؟ تلعب Need for Speed. خلينا من التمسخير هذا، تلعبوا لينا انا virtuel. انا c'est bon، انا هاد الصيف ان شاء الله يسموني permis، c'est bon نسوق انا يطلع الصح. طوموبيل ما عنديش جوز permis رمزي. خلينا والله كيفاش ما عنديش، normal تاع بابا، بابا يعطيني normal ولا problème. شت انت غير تجيب ال permis، المفاتح والكوارت ما يزيدوش يبانوا في الدار. شيخ عسلامة صحة. اسمع، جبت لك خبر يفرح، اليوم جبت ال permis. اوه كلشي bon، حاولات عندك ربي. oui والله شيخ. غير تهنيت، بس حاولنا. كلش permis كل شيخ. عندك بركة المفاتح مول في القهوة مرميين. عندي هنايا. إيه، اعطيهم لي. ما تديش عليها، هاي بلا فرانات، وانا خاف عليك ماشي. اليوم صبحت كان واش يقولوا لي عندك les rotules، كان خبيط القدام les rotules. بصح الشيخ عطيها لي معليش، نشد بها la main برك. ايه تعطي تسوق تشد la main، تشد la main، تسوق. دوكا تكون دوكا les moyens كاين، دوك les moyens كاين، دوك الترام كاين والمترو كاين، كاين عندنا شغالات ناخذوا صالحه، عندنا باش ناخذوا صالحه، ما كاين حتى مشكل، ويجيب ربي يجيب ربي. والله غير اليوم انا زعما قلت باش تحطها لي في هذاك واد كنيس ديالك. تبيعها شيخ؟ نبيعها، قلت نبيعها، دوك كاين les moyens، قلت لك واش. اسمع، انا نهار جبت ال permis انت عاولت تبيع طوموبيل. تسمى كاك يديرها بيا. اوه عييتني بهاد ال cahier تاعك. c'est bon انت تقرا، واش بيك يا خو؟ تجوز ما بايش وشنو؟ دوك انا نبعتك عند عمي عمر جوزو candidat libre، معرفة ما تكسرش كاع راسك. كيفاش candidat libre؟ candidat libre كيما راني باعت عيطه غاشي الاخر فيهم معاد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. وقيلا تاك عيا اليوم يا اخي، خليناكم ترقدوا حتى ل 11، ساعدناكم ها. اوه شحال تهضر. سامحني سامحني. ابدا ابدا. راك حافظ شوية اشارات، هيا انت اللي تخير الكتاب اليوم. هاي هادو. هادو هاي. هادي وشنو؟ هادي منعرج خطير على اليمين. انا حافظها. وهادي؟ هادي ممنوع الوقوف والتوقف. الله يبارك الله يبارك. فين؟ خير خير. انا وجيت نجوز. جيت تجوز رخصة السياقة صنف با. سمعني حافظ. راك في المستوى. مبروك عليا ال permis. مبروك عليك. السلام عليكم. سلام. انا لا لا خويا، انا نقرا normal réglo باش نعرف les plaques، parce que كان نجوزو assuré نولي plaque ما نعرفها ومن بعد تلف لي. راك تقعد بين انت تقول حسوك طيارة زعما كاين 200 قفله. اصبر اصبر، حبس حبس. انت ال permis كي تحكمو واش مكتوب من اللور؟ عربه، سما حاجة صغيرة سهلة. وزيد انا رحت جوزت ال permis تاعي. عمي عبد القادر، هذا dos d'âne، dos d'âne ما تقول لي والو نعرفها. تعرفها هذه، وهذه تعرفها؟ هذه ما نعرفهاش عمي عبد القادر. ما تعرفهاش؟ ما نعرفهاش. هذه يعيطوا له جسر متحرك، pont-levis. الجسر يطلع. الانجليز عمي عبد القادر. اي الانجليز راك تسلكها. اي عمي عبد القادر، بصح انا مخي عمي عبد القادر فيه disque dur 2 ميجا، سمعنا كي توري لي انا جسر متحرك وهادو ما les plaques هادو اللي ما كاش كاع هنا في الجزائر. راك تحيلي في l'espace، راك تحيلي في l'espace عمي عبد القادر. يا ودي انت تروح le monde. ما نروحش انا، ما نروحش عمي عبد القادر. قعد في الجزائر وريني les plaques. Sens interdit. اها عمي عبد القادر تعجبني كي تفهمنا. عباك واسمو نهار يشويت الاولاني كاع تاعي ما قدرتش، خفت هكذايا الباك ماشي هكذا. ارواح ارواح. والله ما جبته يا الله، حجرني. واش يا سيرفان تاع impossible تجيبو. باش la Juve يحبس la Juve، حبس JSK. هذا الشوط. السلام عليكم. ايه ال short interdit short. خلاص خلاص، انا درتو لي stress، ما نجوزش permis اكثر من الباك هذا خلاص. عباك كان بديت نخاف انايا، تهيقلت انايا. شبيكم خايفين؟ شبيكم خايفين؟ راح يمد لكم واش خيتو عندي، هذا ما كان. شبيكم؟ عباك انا قال لي la Juve وسوسني، عندي تريكو تاع بريزيل normal. ادخل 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 ادخل. يا اخو كش نقولوا بقبايليه؟ ازول في اللون، قولوا ازول في اللون. ازول في اللون. JSK هو روح. وشحال يدير assuré هذا؟ Assuré يدير 5 ملايين، permis normal تجوزو ب 3 ملايين خو، وكاين تانيك تحب VIP 10 ملايين. كيفاش VIP هذه؟ واش كاين تاني؟ هذه خطره جوزت الكود. واليوم. Créneau. نسيت كاع على بالك نروح نبدل وجهي. لا ما تبدلش، علاش تبدل؟ يا اخي انت VIP ولا نسيت؟ صح. كلش واجد. وكيفاش VIP؟ هاي لك VIP في الورقة. صراحة ونجوز لك. جوز. Bon عندك créneau، هاي لك. هاي مليحة. سامحني راك شوية قريب على الطريق. معليش هاي مليحة. مليحة. وهاو ليك كراج. نجي لهنا. وهاو ليك كراج مليحة. الله يبارك الله يبارك، مبروك عليك. دادي انا حبيبي permis نجوزوه له ان شاء الله، نجوزوه له. نجيبو لك هذا VIP تاعك. انا هذا VIP يخرج عليا. فرحان صدعتني يا رمزي، تعير تهضر بزاف خو. اما جا ال permis جبتو انت والله غير بزاف يا رمزي. مبروك عليك ال permis. سمعتوا بلي في permis. Oui خسر عليك اليوم، خلص كلش من عندك حبيبي. صاحبكم جبت لك شيكولا. زيد واحد banane خويا bien pressé. خلص والو، ما كان لا باروك لا والو. واش بيك سامي؟ permis هذا ماشي appartement. بعد فطور خويا سامي. وسالتو شوية حوت عند بوتشيش خويا. حوت. يا خو اسمع، واش كاين؟ كاع قالوا لي جبت ال permis. Permis بور. ندخل ما تقول لي والو خو، وانا كاع كلاوهم انا ما ناكلهمش. كاين مسفوف في الكوزينة راح تاكل. يا خو حبابك كاين با يا خو. خلينا نرقدوا. شهيتها يا خو حبابك. روح يا خلص روح. راح نقولوا c'est bon. قولوا خوك كبير قال لك وجداني جيب permis وجداني. والله لو كان نجيب permis نزهيكم غير الماكلة الدبناج. دائما نقول لك pistache، noix de cajou، شخشوخه، محاجب، كوكس البابور بعث له. حبيبي دابا باقي عندك تصور صباط وتنصر. تكذب والله ما نكذب. اسم démarrer هكذا دايرة والسبته وراي السبته. سبته كيف انت؟ انت ما درتهاش. انا من خلاص، انا يعني ما تدخلش روحك فيا. خلاص راح تعصرها. روح بسم الله. حرقوا شي بابا لا بالك. هيا روح خلاص. شبيك خو؟ Embrayer دير première. شبيك؟ طولت عباك semi-remorque ماشي هكذا. دير deuxième. اطلق يا خو على deuxième داير لي l'embrayage هكذا. مليحة ها. Accélérer شوية، accélérer. Troisième. وين troisième؟ وين دير troisième؟ انت deuxième ما قدرتش دير troisième. صافي فارغة مليحة. راه هيا يمشي. يا خو هذا اللي هذا واش دخلك في هدايا؟ قصتو ماشي بالعاني. اخرج انت ممنوع قاعد انت بالعاني دير هذا، قسما بالله غير بالعاني والله غير نبيع البابا. حبيت تكسر لي طوموبيل. وهي طوموبيل هذه والله مازال نصور معاك كاع. والله مازال. والله ما نكذب. اسمع معاد فكروني في اسمه معاد مسكين l'accident. دي والله غنروحو نطلعو عليه في السبيطار غاولو طوموبيل مالا بالبرويطه. معاد تاع correspondant. هاوليك اللي بعتو. والله غير هو اللي بعتو. انت دادي نتايا. انا شوف انا شوف انا اقسم بالله ما نجوز permis غير نلعب jeu. انا نلعب jeu كاين موت ما يصاني والو. يا تهنا الفرطاس من حك الراس. جيب الفاس وكل البسباس. وتروح بالعباس. لا ناكل فخيطاس. انت يا رقاص. كاس يجيب كاس. جالك صبرتك. شبيكم خايفين؟ يا خويا مبروك عليك واسمح لنا dérangement. اجباريين وعندك les instrumentalisations. نجوزوه. نعطيك واحدة هاي.